مجموعات خبراء التقنية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله جميع أوقاتكم بكل خير وحياكم الله. طبعا كل فترة نرجع ونعمل شرح جديد لكيفية عمل نغمة للآيفون وتعقيدات في تطبيق الجراج باند المعروف. الآن هناك تطبيق باللغة العربية اسمه رينج تونر، جميل جدا، رائع، بسيط لعمل هذه النغمة طبعا، ولا بد من استخدام الجراج باند ولكن بدون أي تعقيدات. تطبيق رائع جدا الحقيقة، ويستطيع مباشرة عمل النغمة من خلال الفيديو، كويس، من خلال الفيديوهات الموجودة في الآيفون أو من خلال تطبيق الملفات أو من خلال مكتبة الموسيقى. فنتعرف على هذا التطبيق الآن. هذا هو التطبيق. أول ما ندخل على التطبيق عندنا البروفايل، هذا مهم جدا. طبعا ندخل على البروفايل لأول مرة، الكلام هذا راح يطلب منا تسجيل الدخول، كويس، راح يطلب منا تسجيل الدخول، إدخال رقم الهاتف، طبعا بدون علامة الزائد والرمز الدولي. يعني مثلا في السعودية مباشرة تبدأ الأرقام من 5 حتى بدون الصفر. بعد ما ندخل هذه الأرقام نضغط على نيكست أو التالي. لما نضغط على التالي راح تجينا رسالة نصية فيها كود مكون من 4 أرقام حتى يتأكدوا أن هذا هو الجوال المستخدم. أيضا ندخل الكود هذا ونضغط على نيكست أو التالي. بعدين يطلب منا إنشاء اسم بالعربي عادي جدا، عبد الوهاب، سعيد، عطيات، اللي يكون. بعد ذلك يطلب منا التطبيق كلمة مرور أو رقم سري. الحد الأدنى 8 أرقام، طبعا بإمكانكم استخدام أرقام أو أرقام وحروف إلى آخره. بعدين نضغط نيكست أو التالي، وبعدين نضغط تم، ويقول لنا تم إنشاء الملف بنجاح. هذا هو هنا جاهز لأول مرة فقط. لما نضغط بروفايل إديت يعطينا معلوماتنا. تعديل، تغيير الصورة الشخصية، اسم المستخدم عبد الوهاب، المستخدم، كويس، الجنس إلى آخره. هذه فقط لأول مرة. تعديل عنوان طيب نترك البروفايل. التبويب الثاني في التطبيق يقول لنا أنشئ ملف أو إنشاء ملف صوتي أو إنشاء نغمة. بعدين أنشاء النغمة عن طريق الفيديوهات، إما ننشئ النغمة هذه من الفيديوهات أو الملفات المكتبة. أو المكتبة اللي هي مكتبة الموسيقى. طبعا نادرا ما نجد أشخاص عندهم ملفات في مكتبة الموسيقى، كويس، في الجهاز. الملفات عادي بإمكاننا أي مقطع فيديو أو أي مقطع صوتي نعمل له حفظ في الملفات اللي هو على الآي كلاود درايف. على طول نحط حفظ على الآي كلاود درايف ونجد هذا الملف. الآن راح نجربها إن شاء الله، ولكن بشرط بالنسبة للملفات، بشرط تكون الصيغة ويف، صيغة ويف، هذا هو شرطهم. يعني أي صيغة ثانية لا تقبل أن تعمل كنغمة. الحل الأسهل فيديو، أي فيديو في ألبوم الصور. يعني نزلنا مقطع من اليوتيوب ونبغى نعمل نغمة مثلا، مباشرة نختار الفيديو من هنا وراح هو يحول لنا، يتكفل لنا بتحويل الصيغة إلى ويف. طيب نجرب فيديو الآن، يلا بسم الله. الملفات، الفيديوهات بروفايل، ألغاء، أسور، لحظات، ألبوم الكاميرا. ندخل على ألبوم الكاميرا، نشوف لنا مقطع بسيط. 2 دقيقة 9 طبعا كلمات. الحلو في أيضا هذا المقطع لما نختار مقطع طويل، كويس، لما نختار أي مقطع طويل هو تلقائيا يقص لنا المقطع إلى 30 ثانية اللي هو الحد الأعلى المسموح به في النغمات. يعني ما يحتاج إحنا نعمل قص وتعديل وكذا، لا، هو يتكفل بذلك أيضا. فيديو 53 ثانية. طيب. 13 فبراير. فيديو 30 ثانية. هذا هو 13 أصلا فبراير 30 ثانية. 5 وس... ما في مشكلة، شريط نشوف. تقديم الفيديو، ألغاء، تشغيل، تحديد، تشغيل، إيقاف. هذا لقاء. إذا ضيفي في الحلقة 15 من برنامج مكفوفون طيب تشغيل، تحديد، تحديد، بروفايل، يس، كلود. إذا ضيفي في الحلقة 15. أتالى، اسم النغمة، عنوان. الآن ندخل اسم النغمة. زر، اسم النغمة 1 بي سي اي اي 11 طبعا اسم طويل هنا، ألف مقصورة، حذف، نحذف الاسم هذا لا تنكبت، ونكتب مثلا 1 بي سي اي اي 11 مثلا تجربة، تاء، حاء، جيم، زاي، راء، ياء، باء،
باء كاف تاء مربوط تاء مربوطة ألف مقصورة ونضغط رجوع على تم. اسم النغمة حقل النصي مسح النصي نضغط على هذه وبعدين زر اختر اسم تجرب مسح النص أنشاء إنشاء. زر أنشاء كويس. الآن النغمة تم إنشاؤها وتطلع عندنا في نغماتي. طيب تم الحفظ في الملف الشخصي. يا سلام. جرس صورة تم يا سلام يا سلام. نضغط على التم. زر. لما نرجع البروفايل يصير عندنا أنشاء الفيديو المكتبة تبويبة في البروفايل. نضغط عليها هنا. زر تم الاختيار نغماتيا زر عندنا عنوان. حاجة اسمها نغماتي، نتحكم في جميع النغمات من هنا، من نفس الملف البروفايل اللي دخلنا عليه قبل شوية كان فاضي. طيب نغماتي. الآن ننطلق إلى الجراج باند من هذا التطبيق. تجربة 0-30 زر عندنا تجربة زر. وبعدها زر غير منطوق زر وبعدها كلمة رينتاون. زر. هذه نغمة ثانية. زر نغمة ثانية ما لها دخل. طيب زر. نضغط على الزر هذا الغير منطوق بعد اسم النغمة. إذا ضيفي في الحلقة. طيب حتى نتأكد أنه هي هذه النغمة. نضغط على كلمة رينتاون. 16 من برنامج مكفوفون مبدعون. هو المحامي تجربة. الأستاذ 0-3 تجربة زر زر تجربة 0-3 جميل. خلاص الآن تم تأكدنا أن تجربة. هذه النغمة. نضغط على كلمة رينتاون حتى يحمل لنا النغمة. يا سلام. طيب زر. الآن قابل جاب للتحريك. لنا برامج كثيرة جدا مرتين مطولا نختار منها نسخ إلى جراج باند. طيب لو ما حصلنا جراج باند وين نروح على مور أو إضافي أو المزيد ونلقاها هناك ونضغط عليها تشغيل. المزيد. طيب. حفظ في الملفات نسخ طيب زر قابل الآن للتحريك. نبحث عنها. هي موجودة إن شاء الله تكون أول واحدة. الاتجاه مقفل نسخ طبعا عندي هنا برامج رسائل جدا البريد كثيرة. إضافة وتساب نسخ ألا الرد بند هذا زر. هي نسخ قابل إلى للتحريك. جراج باند. نضغط عليها. أفقي الآن زر الشاشة الرئيسية إلى تحولت اليسار. الرد إلى بند. بالعرض. زر. شاشة يعني عرضية أفقية. احنا عادي ما نتحرك، يعني امورنا سالكه زي ما هي. نخلي الشاشه راسيه ونتحرك بدال من اليمين اليسار او من اليسار الى اليمين، من الاسفل الى الاعلى. طيب الان احنا على طول دخلنا على النغمات او على الاغاني الخاصه بي. الحديث على جرد بند عنوان الحديث على جراج باند. بحث تجربة 11 و19 دقيقة ما صباحا نضغط عليها، نتحرك يمين او يسار. نسخ نشوف عندنا نسخ تنشيط سحب العنصر معلومات علامات مشاركة. نضغط على كلمة مشاركة على طول. ترى الموضوع والله بسيط عنوان جدا بسيط. خلاص مشاركة الأغنية. نختار تصدير إلى النغمات. تنسيقا نتركها كلها. مشروع نغمة رنين. نغمة رنين. نضغط على كلمة نغمة رنين. يلزم الضبط طول النغمة الخاصة هو بيضبط لنا الطول. نحط متابعة. تصدير طيب. زر. عندنا تصدير النغمة. وعندنا ألغاء حاجة اسمها إيش؟ اسم النغمة. عنوان بعد اسم النغمة. لا توجد نغمات مصدرة. قال لا توجد نغمات مصدرة. إذا كانت توجد نغمات مصدرة بعدين راح نرجع هنا حتى نتحكم في كيفية حذف النغمة. طيب نضغط على كلمة تصدير زر. طبعا أنا الآن قاعد أتنقل بإصبع واحد تحت وفوق خلاص لأن الشاشة بالعرض. يلا تنبيه one or multiple audio files as a result. موافق زر. موافق. توكلنا على الله. إضافة زر. طيب راح الحديث على جرد بند. تم تصدير النغمة. تم تصدير النغمة. يا سلام. موافق زر. استخدام موافق. إضافة زر. الآن أصبحت هذه النغمة موجودة في الجهاز. نتأكد بالذهاب على نروح أرساء على الإعدادات وبعدين الأصوات والحس اللمسي. بعدين نروح على نغمة الرنين. نغمة الرنين. ونتأكد وين نغمة الرنين هذه. المتجر. عنوان متجر نغمات. تنزيل كل النغمات التي تجربة. سيؤدي ذلك النغمات. تجربة. يا سلام. شوف تم الاختيار النغمات. إذا ضيفي في الحلقة 15 من برنامج مكفوفون مبدعون هو المحامي الأستاذ نايف بن صالح تم الفربوش. الاختيار. تجربة. ممتاز. إذا هذه النغمة الآن كيف نحذفها نرجع لها بعدين إن شاء الله طريقة الحذف. تنزيل كل النغمات. متجر نغمات. الاهتزاز. الأصوات والحس اللمسي. طيب. زر الرجوع. الأصوات والحس اللمسي. عنوان. الآن ننتقل إلى موضوع مهم جدا. كيف نعمل نغمة صوتية. قلنا على تطبيق الملفات الشهير الموجود في الجهاز، وهذا التطبيق طبعا مثبت وموجود من iOS 11 وفوق أعتقد والله أعلم. لازم النغمة تكون ويف.
نروح على الاوديو شير الإعدادات كتجربة، الهاتف. ترى ما هو لازم صفحة اوديو شير، 2 اي مساء. برنامج الإعداد. اخر، لكن صفحة 2 صفحة 3 مساء. من Real باب color. التجربة ومن باب العلم Siphon. بالشيء. طيب Audio share. هنا في Info. ملف Button. جاهز. طبعا لما ناخذ اي ملف من اي برنامج نعمل له Checkbox. Search field. Sorted by name. Recorded. Right. Sorted by name. Sorted by date. Converted. Trash. حتى Sorted by recorded audio. 24. هذا M4A. المقطع هنا. Recorded audio. Library. Audio. Speaker. Button. M4A. Tools. Button. Recorded audio. 24. M4A. Rewind. نشوف نشغل المقطع. Rewind. Toggle play. Button. طيب هذا Toggle play. المقطع الآن M4A نحوله إلى ويف Rewind. But. Dot. M4A. ممتاز. Tools. Dot. Tools. من Button. تولز. تنبيه. Trim. Convert. Button. ترى لا يلزم يكون عندنا اوديو شير، أي برنامج يحول ممتاز، بس هذه Cancel. كتجربة مثل ما Convert. ذكرت Save. لكم. الموضوع Format. بسيط، الفيديو يغني يعني. طيب Wave. Button. Up. خلاص. Format. Save. Button. Convert. نعمل Save. save. Button. Converted. الآن Converted. تم Library. التحويل Back button. إلى Audio. Speak. Tools. But. Converted. WAV. ويف. Rewind. Toggle play. نأكد نفس المقطع. طيب Toggle play. Open نعمل another open app. in. Button. خلاص هنا اسم الملف لحن يطلع أخيرا فوق. قالها. لحن أخيرا قالها الممتد كونفيرتد. طيب مونتاج. نتجه إلى حفظ إلى الملفات. حفظ في الملفات. يا سلام، حفظ في الملفات. نختار طبعا أيقونة الاي كلاود درايف. على لا ايفون المستوى طيب على لا خلينا نشوف. طيب لحن أخير. طيب لو درايف المستوى 1 مطوي. نضغط. تم الاختيار. طيب خلاص لو درايف تم الاختيار اي كلاود درايف. إضافة. زر. إضافة. إضافة. تم Library. الحفظ بنجاح. نخرج من مبدل هنا التطبيق. Audio share. تماما. مبدل طيب Boss Jock Jr. نطلع. جاري الأعدادات. نشط. الآن صفحة. نرجع للنغمات. تحليل اللهجات. أرقام. نرجع صفحة لي 4 مساء. صفحة 5. النغمات. صفحة 6. The ringtoner. يا سلام. The ringtoner. More. زر. Profile edit. Back. عبد الوهاب. طيب ID. تجربة. زر. نروح على باك طبعا Profile edit. Back. زر. Back. ونعمل More. إنشاء نغمة زر. جديدة، Back. ولكن تم. هذه تجربة. المرة More. Profile edit. هذه Back. المرة من Profile. المقاطع The ring. الصوتية. Create. أنشاء النغمة عن أقصد طريق من الفيديوهات. الملفات. الملفات. طيب الملفات. نشوف Profile. يطلع لنا زر. المقطع الغاء. لأنه ويف. الحديثة. بحث. لحن أخيرا قالها الممتد كونفيرتد. تصف. طيب لا أخيرا تنوين. قالها لحن أخيرا قالها للمونتاج. الممتد كونفيرتد. الحادية. تعديل. شوف. عنوان. Close. نفس الشيء. صفر. طبعا هنا 4 الجودة وثلاثة. عالية صفر. جدا. السماعات أكلا. زر. اسمعها في إذني ستوريو، لأن نفس المقطع جودتها عالية يعني ممتازة. أتالا. زر. نضغط على كلمة التالي. أتالا. طيب اسم النغمة. عنوان. اسم النغمة. اختروا الغلاف. اسم النغمة. طبعا هذه اختر الغلاف لما نبغى نعمل لها يعني صورة. لحن أخيرا كويس. قالها الممتد كونفيرتد. خلاص حقل هو النصب. جاهز، مسح هذا النصب. اسمها أنشاء. جاهز. زر. نضغط إنشاء. أنشاء. ممتاز. نفس الطريقة الآن. اللهم Play. نبغى نتعرف على شيء مهم جدا. تم الحفظ في الملف الشخصي. طيب. جلس. صورة. تم. طيب تم. طيب زر. تم. Profile. زر. The ringtoner. Profile. وهنا زر. البروفايل. Profile. More. Back. لحن. زر. لحن أخيرا. Ringtone. نضغط على زر. كلمة Ringtone. رينتون. ضيفي في الحلقة Ringtone. هذا الرينتون لحن أخير. الأولى. تم الاختيار. لحن أخيرا. زر. Ringtone. الخامسة عشر. لا. Ringtone. تجربة. صفر. زر. Ringtone. لحن. تم. لحن. زر. من برنامج لحن أخيرا. لحن أخيرا قالها الممتد الآن هو كونفيرتد. قاعد يحمل. زر. لحن خلاص. أخيرا قالها نضغط عليه حتى يحمل. Profile edit. Back. كويس. زر. Ringtone. نضغط زر. على كلمة Ringtone. رينتون. الآن أيضا يحمل لنا أيوة المزيد. طلعت لنا الخيارات. على طول نضغط على الملاحظات صوت. الملاحظات صوت. نضغط على يا جماعة مسألة أدارة نسخ إلى جراج. إضافة. باند. وتساب. أول مسألة خيار. بالرد بند. زر. الباقي أفقي. بسيط زي ما زر اتفقنا. الشاشة الرئيسية إلى اليسار. طيب. الحديث على بحث. لحن أخيرا قالها الممتد كونفيرتد. الآن لف يمين انتظار أو وتحميل. يسار. سحب لف معلومات. يمين علامات. لين مشاركة. نلقى. حذف. أو مشاركة. يسار. مشاركة. مشاركة الأغنية. اختار Document share. Document. مشروع. نغمة رنين. نغمة زر. رنين. إضافة. تنبيه. يلد. يلزم ما ألغاء. يلزم. ألغاء. ما متابعة. يلزمنا زر. كلامك هذا، خلاص نعرف. تصدير. زر. طيب تصدير. اسم. لحن. النغمات الخاصة بك. انتبهوا زر. يا جماعة، انتبهوا يا أخواني يا أخواتي، هذه مهمة هنا. النغمات الخاصة النغمات بك. الخاصة زر. بك لما نضغط عليها خلاص راح تجينا النغمات هذه كلها ونعمل لها حذف، وحتى تحذف من نغمة الرنين من هناك من الإعدادات. وبعدين طبعا نرجع البرنامج حقنا هذاك رينجتون ونحذفها من هناك أيضا، لكن الحذف الأساسي من هنا. نضغط على هذه النغمات الخاصة بك. زر. النغمات الخاصة أنا ما بصدرها، هذه أخيرا قالها لا ما بصدرها، لكن
حتى النغمات الخاصة نتعرف. بك. ندخل زر تحرير. النغمات الخاصة زر بك. النغمات شوف تحرير. تصدير النغمة. ها. تجربة. حذف. على طول نف يسار حذف. ليس لدي تجربة أي خلاص. نغمات. تختفي تحرير. مع من النغمات الخاصة بك. الإعدادات عنوان. من هناك. تصدير النغمة. طيب. النغمات الخاصة بك. إذا هذا كل ما يتعلق راسي. بالبرنامج. الهاتف. هذه الهاتف. كتجربة 2 بسيطة. عنصر. الرسائل. البرنامج رائع جدا. تحرف. إن شاء الله تستفيدوا منه. يعطيكم العافية وشكرا جزيلا لكم. في أمان الله.